السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم؟ إن شاء الله طيبين. اليوم إن شاء الله احنا بنسوي رحلة في معالم كييف، ومنها راح نشرح لكم أهم الخدع والسرقات اللي قاعدة تصير في أوكرانيا. فهذا الفيديو راح يكون فيديو مهم للناس اللي ناويين يجون إلى أوكرانيا أو الناس اللي جو وتورطوا. أخذنا رحلة الحين احنا على واحدة من أقدم الكنائس الموجودة هنا في كييف، وهي واحدة من مواقع التراث العالمي الموجودة في كييف في أوكرانيا. هذه الكنيسة انبنت في عام 1051. أخذنا لنا واحدة تعلمنا وين نروح وين نجي. اسألها سعد، هي تكلم قايد ولا لا؟ قالت نيت يعني لا هي مو بقايد، هي بس تاخذنا للقايد. المكان هنا عبارة عن سلسلة معابد وكنائس جنب بعض، مكان كبير. كانت واحدة من أهم الأماكن الموجودة في كييف، فقلنا خلينا نروح نتمشى ونشوف كيف الوضع. أعطونا هذه ليه؟ وش بتسوي فيها؟ هذه تسوي ما أدري، بس وش ذي أصلا؟ شمعات تولع فيه، يكون في نار جوا، تولع وتحط شمعتك وتمشي. طيب احنا ما نؤمن بهذه الأشياء. بس في ناس يؤمنون. فلازم الواحد يحترم الأديان الأخرى عشان يحترمونك. صدقت. ولا أنت ما؟ لا أنا أحترم جميع الناس يا أخي. أنا وسعد شفنا شيء غريب مرة في الكنائس هذه. طبعا الكنائس هذه بنوها أولا في قديم الزمان كانت تحت الأرض، بعدين جو سووا مجموعة الكنائس هذه فوق. يقولون إنهم جتهم زي النبوءة أو زي الوحي إنه ابنوا كنيسة، فبنوا كنيسة هنا. خلينا من كل الكلام هذا. الكلام الغريب، عندهم كهوف كثيرة تحت الأرض. كانت المعابد أول في الكهوف، طبعا الآن وش سووا؟ حولوها إلى مقابر يدفنون فيها. يا أخي الشيوخ حقينهم وش يسمونهم يا أخي؟ المنس. الأئمة حقينهم لهم اسم يا أخي. المنس يا أخي الصالحين المتعبدين اللي في الديانة والله نسيت وش اسمها. اللي في الديانة النصرانية المتعبدين يدفنونهم تحت من القرن العاشر، وهم قاعدين يدفنون الناس هذولا. شفنا منظر غريب صراحة. منظر لازم مرة في العمر لازم تشوفه. لقينا تقريبا يقول لك فيه 125 جثة حاطينهم للناس، وبعض المونكس هذولا كثير منهم يدينهم طالعة على برا، وما تحللت يدينهم ولا شيء. تقول القايد اللي معانا، طبعا التصوير كان ممنوع، يقول لك ما في تصوير، ممنوع، حتى الجوالات كانوا يبون يقفلونها حقينا. للأسف ما قدرنا نصور. القايد تقول انهم علشانهم هم ناس صالحين وناس كانوا مرة صالحين في الحياة، عشان كذا ما تحللت جثثهم. وعلى كلامها إن درجة الحرارة حقت الجسم حقت المونكس هذول اللي ميتين من آلاف السنين إلى الحين 36 درجة مئوية. غريب يا أخي. احنا ما لمسنا، احنا لمسنا اللي فوق التوابيت كانت باردة، بس ما أدري الأجسام من جوا كيف. بس بشكل عام كان منظر غريب كذا. كهوف، تمشي في الكهوف جوا، وداخل الكهوف تشوف جثث. توابيت يا أخي وفيها جثث. وش الجثث؟ شو طايحة جثث في الأرض؟ توابيت. طيب فيها جثث يعني جثث وين بتكون يعني؟ مرمية على الأرض. شو تراهم؟ طيب توابيت، في 125 تابوت تقدر تلفلف بينهم وتشوف. كان منظر غريب. مظلم مرة. لازم تاخذ شمعة معك وتدخل. عشان كذا الشمعة، احنا قاعدين نفكر ليش اعطونا شمعات. شمعة يولعون نور عشان تقدر تتفرج جوا في الكهوف، لأن الظلام ما تقدر تشوف شيء جوا. على كل حال ما نطول، خلينا نروح إلى وجهتنا الثانية. طيب مدام احنا طلعنا في الرحلة هذه، قلنا اليوم راح نعطيكم نصايح. بعض النصايح اللي تستخدمونها هنا لما تكونون جايين إلى أوكرانيا، علشان في عمليات نصب وكذا احتيال كثيرة موجودة هنا، كل شرق أوروبا بشكل عام. فأول نصيحة راح نستغلها هنا اللي هي حقت الأوبر والتاكسي. دايم لا تاخذ تكاسي، حاول تاخذ يا أوبر أو شركة ثانية اسمها بولت. عندهم شركات التكاسي المعروفة يعني. يعني اطلب المشاوير حقتك عن طريق الابليكيشن. التكاسي العادية يخدعونك. قبل شوي صارت سالفة وخلاني أقولها في الفيديو، إنه في واحد جاء نزل من السيارة وقاعد يتهاوش مع راعي التاكسي، كان جايبه من المطار. حنا كلفنا من المطار أتوقع 230 شيء زي كذا 200. هذاك أخذ منه 500، ويوم وصله قال لا ادفع لي زيادة لأنه كان زحمة الطريق، وتهاوش معاه وقال هدده بالشرطة وزي كذا. بعدين في الأخير راعي التاكسي هرب. دايم خليك على أوبر ولا بولت، واحدة من الشركات هذه، وابعد عن التكاسي العادية، أغلبهم نصابين.
تو خلصنا المسح عنهم سعد، اخذوا من خشمين ومن الفم. تعورت. مجاهد طلع كذا. انا ما قد سويتها بالخشم، دائما بالفم. مجاهد طلع والله بالخشم. انا خفت، دخلت قلت وش بيدخلون، ما ادري وش بيدخلون في خشمي. طلع عادي بس كذا يعني، ما سويت صح شكله ذيك. السلام عليكم، اهلين. اليوم اخر يوم لنا احنا في كييف في اوكرانيا، فقررنا نيجي نزور المعالم اللي ما شفناها. اول معلم جيناه اللي هو الزو ولا حديقة الحيوانات. الدخولية 120 قريبنا، اللي تساوي تقريبا 12 ريال، تقريبا 12 ريال. إذا عندك بزران ولا شيء ودك توريهم قرودة ولا شيء، تجيبهم لحديقة الحيوانات. هنا المكان حلو ولطيف، وحتى للتمشية حلو والأجواء حلوة يعني، ما هو شيء يفتح النفس. شفت الفيل هذا؟ شوفوا من ايش مصلحين الفيل هذا. مصلحين الفيل هذا من الكفرات. الكفرات اللي القديمة يجون يصلحون من الفيل هذا. انترستينج والله. الفن الأساسي يكون إذا أنت جيت طلعت أشياء تستخدم زي الكفرات وتصلح فيها شيء جميل زي هذا. سعد وش قاعد تشوف؟ اوف اوف اوف، بفل برقبتين، اثنين مو بواحد، رقبة واحدة مو رقبتين. اي لا، واقفين جنب بعض. يا اخي حجمه كبير، انا ما توقعت البفل حجمه كبير زي كذا. كبير يا اخي.